سنة. مشاريع الفاشلة محافظة البصرة، هذا المشروع مال سوق البصرة، هذا المشروع صار له سنتين انحال، وللآن البصرة من الطب لها عبارة عن طين، كأنما منطقة مال حروب، وماكو واحد يحاسب اليوم، لا محافظ يحاسب شركة، ولا مسؤول يحاسب شركة، ولا مهندس يحاسب شركة. وهذا حال مشروع البصرة اللي انصرف عليه مليارات. حجي كريم، سولف لنا على المشروع. السلام عليكم يابا. هو هذا السوق هذا يعني واحد يجيك ضيف من الكويت، يجيك ضيف من السعوديه، يجيك ضيف من الامارات. يجون الاجانب. اي بعد يوم ما يقولون البصرة عالميه. اي. على سوق البصرة الرئيسي هذا يجون على مود السمك يشوفونه. احسنت. يعني بشرفكم، يعني احنا صار لنا سنتين من ثلاثة فلشتونا وخليتونا، شلتوا تشيكو مال السواق وخليتوه فارغ. هاي منهولات هيك، يعني هسه سنة 2025 اكو اسواق بالدول هيك العالم، فلسطين صار لها 40 سنة تحارب ما عندها سوق. ليش بس احنا سوقنا هيك؟ يعني هذا هم سوق؟ صار له سنتين. تراب وطسات وعكر وخيس ومجاري، وهذا اذا صار مطر اكو احد يقدر يدخل السوق؟ لا ماكو، اذا مطرت الدنيا بعد احنا نعزل. كلها تعزل. ليش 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 ليش؟ يعني شنو السبب؟ احنا شنو؟ طبعا هذا حال سوق البصرة كله، يعني السوق كله على طول، كله السوق من بدايته الى نهايته هذا حاله. يا محافظ البصرة، انت تحاسب الشركة المسؤولة. انا قلت يا سيدي يا ابو حسن، اخونا العزيز، انت بسوقك هذا ودائما تدخل بيه وتشوفه، ووعدتنا انه سوينا سوق نموذجي، مرة تقولوا راح نسوي لكم سوق خنفشاري، مرة تقولوا راح محتارين وين نحطكم، ذبونا وين ما ذبونا، بس سوونا سوق حلو، هم نريد حالنا حال باقي الاسواق. شو احنا ندفع كهرباء وندفع ماء وندفع مجاري وندفع ايجارات، كله هو علينا، بس انتم نظموا لنا كدولة كحكومة، ما يصير هيك هذا الشيء. احنا خاف يجون النوب عليكم يفلشونكم. بس خليه يفلشونا، احنا نريد نفلش. خليه يفلشونا، نريد لنا سوق حلو. هذا السوق يبدو صار له 100 سنة. شال تشينكوات المقاول وخذان وراح، وما رجع سوى ان هاي تشينكوات، صورون جبنا لنا تشينكوات على حسابنا وحطيناها. هذا سوق بانيته بريطانيا بطبتها الاولى. الحديد والتشينكو هو الشاهد. هذا الحديد هسه ماكو من عنده بالعراق، بس كان بالخمسينات موجود. هذا الحديد مال السكك مال القطار. ان شاء الله حجي، ان شاء الله مناشدتك توصل المحافظ، يعني المسؤولين، مدير البلدية، ناشد نائب المحافظ، ناشد السيد المحافظ. هو الرجال كان يجي ويشوف السوق ولا يزال يجي. هسه قبل 10 20 يوم جانا هو، نريد لنا حل، حلوها لنا ان شاء الله. يعني اذا تبطل عيدنا شو يصير بينا؟ ان شاء الله حجينا، ان شاء الله سالم ان شاء الله.